السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن متلازمة جيلبرت. في بعض الأشخاص بيعانوا من متلازمة جيلبرت، لكن ما يعرفوش أصلا إن هم عندهم متلازمة جيلبرت. في الواقع المرض يعتبر إلى حد كبير منتشر. هو بيصل إلى 5% من البشر عندهم متلازمة جيلبرت، لكن مش كلهم بنكتشفهم. احنا بنكتشفهم بالصدفة فقط لما بيجوا في سن الشباب نعمل لهم تحاليل. وهؤلاء الأشخاص في بعض الأحيان لما بيبذلوا مجهود غير عادي، زي مثلا يلعبوا رياضة أو يروحوا جيم أو يصوموا فترات طويلة زي صيام رمضان مثلا، او يجي لهم برد او انفلونزا او اي مرض اخر، هم بيصابوا عادة بالاجهاد وبيصابوا بالتعب. وفي بعض الاحيان بتظهر اعراض اخرى زي اصفرار في العين، اصفرار في الجلد. المريض بيبقى عنده شوية جفاف، حاسس ان هو مجهد وتعبان، فبيروح يعمل تحاليل. بالصدفة أثناء التحاليل دهيت بنكتشف إن هذا الشخص عنده متلازمة جيلبرت. بنكتشفها إزاي؟ بنلاقي إنزيمات الكبد طبيعية، وبنلاقي إن التحاليل اللي في الدم طبيعية، بينما الشخص ده عنده نسبة الصفرة الغير مباشرة عالية زيادة عن اللزوم، أعلى من الطبيعي مرتين أو ثلاثة. يعني ممكن تصل إلى حوالي 4 ملي جرام في المية سي سي. ده معناها أن هذا الشخص بيعاني من نقص إنزيم معين في الكبد، وده نتيجة أن في طفرة وراثية موجودة. الطفرة الوراثية الجينية دهيت موجودة عند هذا الشخص، وبتؤدي إلى إن الإنزيم بتاع الكبد ده الكفاءة بتاعته قليلة أو ناقص عند هذا الشخص. طبعا هذا المريض طول الفترة دهيت ما بيعانيش من أي شيء، وإن إحنا اكتشفناه فقط بالصدفة لما تعب في رمضان، أو ظهرت عليه صفرة، أو لما راح جيم وابتدى يحصل له إجهاد. هؤلاء الأشخاص بيبحثوا عن علاج. يا ترى إيه هو العلاج المناسب لمثل هذه الحالات؟ مع الأسف هذا المرض مرض وراثي، ليس له علاج في الوقت الحاضر. ولكن هذا المريض او هذا الشخص المفروض ان احنا نكتشفه على اساس ان احنا في بعض الامراض بنديهم مثلا ادوية معينة، زي ادوية اورام، زي ادوية اتش اي في. هذه الادوية بتؤثر على هؤلاء الاشخاص وممكن تزود الحالة بتاعتهم. كذلك هذا الشخص أيضا مش المفروض نديله باراسيتامول بكميات كبيرة. طبعا عشان كده المفروض نكتشف هذه الحالات مبكرا. طب عايزين نعرف ايه هي المشكلة بتاعته. المشكلة بتاعته ان تكسير كرات الدم الحمراء الطبيعي بينتج عنه مادة اسمها بيليفردين. المادة اللي هي اسمها بيليفردين دي بتتحول لبيليروبين غير مباشر، وعن طريق الانزيم اللي في الكبد اللي انا حكيت لكم عنه ده بتتحول البيليروبين الغير مباشر الى بيليروبين مباشر بيذوب في الماء. وهذا البيليروبين المباشر المفروض ان هو بينزل من الكبد يروح للامعاء، وبعضه بيروح الى البول. لكن عدم وجود هذا الإنزيم بالنسبة المطلوبة أو بالكفاءة المطلوبة ده بيؤدي إلى زيادة نسبة البيليروبين الغير مباشر التي لا تذوب في الماء، فبتزيد في الجسم، فبتظهر على هيئة صفرة في العين وصفرة في الجلد.
وطبعا هي ما بتسببش حكة زي زيادة نسبة البيليروبين المباشر، لأن دي هي عبارة عن زيادة في نسبة البيليروبين الغير مباشر التي لا تذوب في الماء. طيب، زي ما قلت لكم هذا المريض عادة لا يشعر بأي أعراض وبنكتشفه بالصدفة، لكن في بعض الأحيان هذا الشخص في بعض الأحيان بيصاب بغثيان أو آلام في الأطراف، يعني ممكن نشك إن هو يكون عنده التهابات في الأعصاب وآلام في البطن، وفي بعض الأحيان إسهال متكرر، وفي بعض الأحيان هذا الشخص بيجيله اكتئاب أو ضغط نفسي. وطبعا زي ما قلت لكم الحالة دي بتظهر في سن الشباب لما بيزيد نسبة البيليروبين في الجسم بطريقة طبيعية. أيضا بتظهر الحالة عنده أكتر لأن هو الإنزيم نفسه ناقص في الكبد، وبالتالي نسبة الصفرة الغير مباشرة بتزيد زيادة عن اللزوم في سن الشباب. طبعا هذا المريض زي ما قلت لكم نتيجة طفرة جينية موروثة، وبالتالي احنا بنعمل له التحاليل اللازمة، زي بنقيس نسبة الصفرة المباشرة والغير مباشرة، بنقيس انزيمات الكبد، ايضا بنشوف هل في عنده انيميا تحللية ولا لا، بنشوف الخلايا الشبكية في الدم نسبتها قد ايه. احنا بنلاقي ان كل هذه التحاليل سليمة، فقط هو عنده نقص او قلة كفاءة في الانزيم الكبدي اللي هو بيحول البيليروبين الغير مباشر الى مباشر. طبعا بطمن هؤلاء الاشخاص، ما عندكش اي مشكلة خالص، ما تقلقش، انت حالتك كويسة، انت حالتك شبه طبيعية، ما فيش اي مشاكل خالص، مش محتاج عمليات، مش محتاج علاج معين، ظروفك في الحياة بتاكل عادي جدا، بتشرب عادي جدا جدا، مفيش اي مشكلة. لكن بننصحك تقلل من المجهود الشديد، وبرضك ما تصومش صوم فترات اطول من الطبيعي اللي هو رمضان فقط لا غير، وحاول بقدر الامكان تشرب مية كتير، وحاول بقدر الامكان عشان ما يحصلكش نوع من انواع الجفاف. وطبعا تبلغ الطبيب المعالج بتاعك انك انت عندك متلازمة جيلبرت عشان يبقى واخد باله من اي دواء هو بيديهولك. ارجو انك انت يعني تكون على علم بحالتك وتطمن، مفيش اي مشكلة بالنسبة لك. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.